السلام عليكم. من أهم مصادر الزيارات لفيديوهاتك ولقناتك هي مقترحات اليوتيوب. يعني لما أنت تعمل فيديو والخوارزميات تقترح هذا الفيديو لعدد من المشاهدين، فنسبة الاقتراحات يعني مفروض تكون مش أقل من 10%. يعني مصادر الزيارات من الاقتراحات يجب أن لا تقل عن 10%. وهذا يعني علشان أنت تحصل على مشاهدات من اقتراحات اليوتيوب. طبعا في عوامل عديدة جدا تساعد خوارزميات اليوتيوب على اقتراح فيديوهاتك. أول هذه العوامل هي موضوع الفيديو. فإذا كان الموضوع هو يهم الجمهور ويهم المشاهدين، فاليوتيوب يعني يقترح الفيديو بنسبة كبيرة. طبعا في عوامل أخرى، الأهم هذه العوامل هي عنوان الفيديو. يعني عنوان الفيديو يجب أن يشتمل على كلمات مفتاحية بحيث أنها تساعد الخوارزميات على وضع هذا الفيديو في المكان المناسب. لأنه إذا ظهر الفيديو الخاص فيك في المكان الغير مناسب، فهذا طبعا مش راح يجيب لك مشاهدات. الأشياء الأخرى اللي بتساعد خوارزميات اليوتيوب على اقتراح الفيديو هي طبعا السيو. إذا أنت مش عامل وصف وهاشتاجات وكلمات مفتاحية في وصف الفيديو، فهذا لا يساعد الخوارزميات على أنها تقترح لك الفيديو في المكان المناسب. من أهم الأشياء الأخرى هي نسبة النقر إلى الظهور. يعني إذا كان ظهر الفيديو ل100 شخص، فإذا كانت كل ما كانت النسبة يعني اللي الأشخاص اللي نقروا على هذا الفيديو عالية، فاليوتيوب راح يستمر في اقتراح هذا الفيديو للجمهور. عوامل أخرى طبعا متوسط مدة المشاهدة. يعني إذا الأشخاص دخلوا على الفيديو وما شاهدوا منه مثلا نصف دقيقة أو ربع دقيقة، فإذا هذا الفيديو غير جيد، وهيك بيعتبر اليوتيوب أو الخوارزميات إنه هذا الفيديو غير مناسب للجمهور، فبالتالي ببطل إنه يقترح الفيديو للجمهور. النقطة الأخرى اللي هي أول 30 ثانية من الفيديو. أنت المفروض تهتم في أول 30 ثانية من الفيديو. عليك أن تدخل في صلب الموضوع مباشرة. يعني ما تقعد تشرح عن حالك، إنك كنت مريض ولا مثلا في عندك ظروف ما ساعدتك إنك تعمل فيديوهات. هذا كله الكلام يعني مش لازم أنت تذكره في داخل الفيديو، لأنه الجمهور يعني يمل من هذا الكلام ويخرج مباشرة. فإذا إذا هو من أول 30 ثانية خرج من الفيديو، الخوارزميات بتعتبر إنه هذا الفيديو غير جيد، فبالتالي لا يقترحه لأشخاص آخرين. طبعا أشياء كثيرة أيضا تساعد خوارزميات اليوتيوب على إنها تقترح الفيديو، وهي جودة الفيديو. يعني الفيديو مفروض يكون بجودة كويسة، بحيث إنه ما يكون في أصوات مزعجة، أو ما يكون في مثلا ظلام. أنت بتصور في الليل مثلا، مفروض يكون الفيديو واضح بشكل جيد. طبعا احنا راح ندخل إلى استوديو يوتيوب وراح نشوف إحصاءات بعض الفيديوهات علشان نعرف مصادر الزيارات وكيف إنه اليوتيوب بيقترح لك الفيديوهات أو لا. فإذا أنت ما في عندك يعني مشاهدات من الفيديوهات المقترحة، فعليك أن تراجع يعني كافة الأشياء اللي المفروض تعملها، بحيث إنه اليوتيوب أو الخوارزميات تقترح لك الفيديو. فإحنا قبل لا نروح لاستوديو يوتيوب، طبعا التطبيق، أتمنى إنه تعمل لايك للفيديو، ويعني اللي ما اشترك في القناة يشترك. ندخل الآن إلى استوديو يوتيوب من التطبيق. من هون ندخل إلى المحتوى. هنا المحتوى.
يبدو انه النت فيه ضعف، عشان هيك بتأخر شوي. هلا بدنا نشوف يعني هدول الفيديوهين. اول فيديو مدته حوالي 4 دقائق، والفيديو الثاني مدته حوالي 8 دقائق، ونشوف الفرق في المقترحات. طبعا كل ما كانت مدة الفيديو يعني اكثر من 8 دقائق المقترحات بتكون افضل. فاحنا بندخل اول شيء على هذا الفيديو، ندخل إلى أداء الفيديو. نلاحظ هنا أول شيء مستوى الوصول للجمهور، في عنا 3500 مرة ظهور، نسبة النقر 3.5%. هلا هنا كيفية عثور المشاهدين على هذا الفيديو. أول شيء صفحات القناة، إشعارات، ميزات التصفح. نلاحظ هنا ما في مقترحات يوتيوب. طبعا هو في مقترحات ولكن قليلة، يعني إذا ضغطنا على غير ذلك راح تظهر المقترحات حوالي 2% أو 3%. الآن نذهب إلى الفيديو الآخر اللي هو 8 دقائق. هذا هو الفيديو. نضغط على أداء الفيديو عشان نشوف الإحصاءات. نضغط على مستوى الوصول للجمهور. نلاحظ مرات الظهور 22,800 مرة ظهور، نسبة النقر حوالي 2%. وطبعا هاي النسبة منخفضة جدا، وهذا طبعا اللي بيأثر على هاي النسبة هي الصورة المصغرة. إذن الصورة المصغرة عندي ما كانت يعني جيدة، بحيث إنه كانت النسبة هاي مرتفعة، لذلك عدد المشاهدات يعني لو كانت هاي النسبة مرتفعة راح يكون أكثر. هون هلأ بنشوف كيفية عثور المشاهدين على هذا الفيديو. صفحات القناة 50%. نلاحظ الفيديوهات المقترحة 13.9. ميزات التصفح 11.8. إذن في عنا حوالي 25% هي من الفيديوهات المقترحة ومن ميزات التصفح. نشوف إذا المواقع الإلكترونية، بنلاحظ هنا الفيسبوك وكريتر ستوديو وجوجل، يعني في أكثر من موقع من المصادر الخارجية. نشوف فيديو آخر، مثلا هذا الفيديو اللي هو كيف تجعل فيديوهاتك تظهر في نتائج البحث الأولى. نضغط عليه، نروح على أداء الفيديو، ندخل على مستوى الوصول للجمهور. نلاحظ هنا عدد مرات الظهور أقل من الفيديو السابق وهو 8500. نسبة النقر أعلى شوي، يعني 2.3%. نشوف هنا كيفية عثور المشاهدين على هذا الفيديو. ميزات التصفح 29%. الفيديوهات المقترحة 13.3%. إذن في دائما ميزات تصفح وفيديوهات مقترحة. نشوف المواقع الإلكترونية، فيسبوك، كريتر ستوديو، والجيميل. لاحظ الجيميل هو من مصادر الزيارات. نشوف فيديو آخر ليس من محتوى القناة. نلاحظ هنا مثلا هذا جولة في مارينا دبي. هذا ليس من محتوى القناة، ولكن بدنا نشوف إحصاءاته. ندخل على مستوى الوصول للجمهور. نلاحظ هون 6900، لكن نسبة النقر ضعيفة جدا، فبالتالي يعني المشاهدات ما بتكون كبيرة. هلا ميزات التصفح 30%. الفيديوهات المقترحة 18.6%. نلاحظ حوالي 48% من ميزات التصفح والفيديوهات المقترحة. هذا الشيء يدل على أنه يعني الفيديوهات المقترحة على قناتي تعتبر جيدة. هنا المواقع الخارجية، الفيسبوك
كريتر ستوديو، جوجل سيرش، يعني في مصادر خارجية للزيارات. بنأخذ كمان فيديو من الفيديوهات اللي ليس من محتوى القناة، مثل هاي مباراة مانشستر يونايتد، نضغط عليها، نضغط على أداء الفيديو، بنشوف مستوى الوصول للجمهور. بنلاحظ هون مرات الظهور 20,000. كمان نسبة النقر منخفضة جدا لأنها الصورة المصغرة غير جيدة. لكن كيفية عثور المشاهدين على هذا الفيديو، لاحظ الفيديوهات المقترحة 53%، وميزات التصفح حوالي 9%، يعني 62% هي من مقترحات اليوتيوب ومن ميزات التصفح. إذن يعني هذه الدلائل تشير على أن الفيديوهات المقترحة نسبة كبيرة جدا. لذلك يعني الأفضل أنك مش دائما تعمل فيديوهات من اختصاص قناتك، ممكن أنك تعمل فيديوهات من أشياء أخرى، واحتمال كبير أنه يجي لك مشاهدات كثيرة. أتمنى أنكم تستفيدوا من هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله.